السلام عليكم. الحمد لله tout va bien، قانوني وحدي ضم برميها في الاسود، جاي تحاسب من الحاس كل ما كلك كاع ليا تكنيك وماني سامع بكم. شبيك درولي موتوركم كولي بوري وتحكولي كي تحكي عليا قول جيش كوري عشيري، تعرفني خدام انت شكيرة وانا بكي سبكي اللغة بكاع لي صونري مادام ما نجيبك تجري موجو دينيرو تقولوا لي دمهري انت طري وعندي الراب لي هري كوكاينا تعميدي لينا سموكي لا كابيسا مع جورجينا في بيسينا وانت مع سعاد برد بسينا مشي انت اللي فاقر انا اللي فاريها كوبابل وكابابل عليها القبة يتيمة بلا ماليها خليها حلوة بلا ما تحركيها بيتش ما نحكيش الفرونكلي بلاستيك في الكوانا مطرونكلي سوار قاد غير بشحال مراس جونكلي الرابي عيف كتر ما انا الحد لي يا ديزون هربت عليهم ديزون رابي في 2032 جازو دي سيزون ديزون ابري نسمع في لا ميم ميرد الجي كينغدام سقلال الفام شباحي فونطام وزينة بلا كوندام خبي فلور وقاعد في حومتو يجري مور الدور ونهار يموت نفرغ له السيروك عند العتبة تاع قبرو طايحة فيه الصنعة ونورمالمون محسوب مع المروس نيقة الخدع مريولا ولي جوز منها حندرو نشوفك نوار ايزي بوندام فينيك تجي صوفاج مكريزي والحوا تكنيك حوت ياكل حوت دخلة للرب الطول والخرجة بالعارض فلاح والقطر طور تعتينا وحار ما نعرفش نعار. ماشي تغمي ديرش بيا حكاية دير بيا الهدا انت تحركش ندير بيك شفاية حبوا العراية تخيلوا في المراية دير بيا الهدا انت تحركش ندير بيك شفاية. قدماني نكبر بالي راه ويزيد نكوبي لك الناس مين هدا خاصة لا فيزا لا فيزي دي مرات وما راح تحبس من تخلي مرة وهاد المرة سلعة مرة جاية قررت عليك بركة مرض وراك جوز اللوبان تقابل مشي قنابل شهر تاعك فين بابا ميراكولا صالون كي نوقف قدامك كارتي كل ما كلها قاعد تتمهبل كارها كارها وكار اللعب جوز نديرو فايت مالها مالها سخون عليا وحب نديرها وانا كل شواف القمر وانت مبلوكي واي فاي سيل فاير بين لي واش تسوى وان وان ماشي اللو انت يا اللوف موف غابتين نسيدوك بلاكلي صدمولي بارانو عشان هادي بيرانا تخبط ولسانو في مون امسون سينيورتي ما كويسون دونك تحفظ لا لوسون ينهبط لك الكالسون مشي دونجي تا ابيلا دانجر طيح ليش كمال امينام تي بلون اسبيس دو لوزر في الزنقة نكروكي كوم دي امنامس اوني داكور كوني با داكور بلي بير نويل صح اكزيستي الزنقة تريسيتي وباش فيها تريزيستي سك ماني شيكسيتي. انت ماشي تغمي ديرش بيا حكاية دير بيا الهدا انت تحركش ندير بيك شفاية حبوا العراية تخيلوا في المراية دير بيا الهدا انت تحركش ندير بيك شفاية.